مساء الخير عليكم يا كيف، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. سورمون راكم تقولوا واش هي دير الطفله هذه قاعده اون فاس الكاميرا وراه الفلوغ. je suis vraiment désolée اللي حنانونسي لكم بلي انا جو سوي ديسيو ما واش عاجبني الحال مي الله غالب. لا سيتوياسيون اللي انا فيها الكونفينمون بلوتو كورونا ومنا اضطرينا ولا اون بري اون ديسيزيون باش ندو ان بتي كونجي هكا باش لي كا تاعنا ما يكونوش اون دونجي وحنا ما نكونوش اون دونجي. تسمى لي فيديو لي فلوغ مالوغوزمون راحين يحبسوا مي انا مانيش حنحبس. كيما قلت لكم كل يوم راح تكون اون فيديو على بها حندوموندي لكم اليوم فريمون تخلوا كاع لي كيسيون تاعكم في لي كومونتير و لي كيسيون اللي حطيتهم لي في انستغرام ولا فتحت تحت في لي كومونتير تاع لي فيديو اللي فاتوا راح نسي نجاوب عليهم كامل ان شاء الله. شاك كيستيون الا كانت تحتاج فريمون فيديو حنديرها فيديو سينو نطمهم ونديرهم بكاع انصامبل. اليوم حبيت نهضر لكم على ما بتيت اكسبيريونس ولا على لورتوفوني ليا انايا اون طونك صابرينا. نهضروا على صابرينا لورتوفونيست، كيفاش بديت الكارير هادية وواش راني ندير هنا في يوتيوب وكلش. لورتوفوني كنت سامعه بها ديجا بيسك عندي في لا فامي دي جون اللي يخدموا مع لي زونفون، تسمع على بالي وشنو لورتوفوني مي جامي درت في راسي نديرها وجامي عرفت كيفاش يقراوها ولا وين يقراوها بيسك ما كنتش فريمون انتريسي. كي جبت الباك ما قريتش اورتوفوني في الديبي، قريت فيليير كاع وحده اخرى فاك كاع وحده اخرى. ابري ما صبتش روحي سانسيرمون ما صبتش روحي على بها. الواحد لازم فريمون كي يبدا يقرا ولا كي يجيب الباك فريمون لازم يشوف ويخمم ويقرا يسي يعرف ويلم كاع لي زانفورماسيون ويشوف هو الميولات تاعو وسورتو سورتو سورتو يشوف وين هو يلي كابابل. ما يتبعش دي فوا لونفي تاعنا كيما كاين بزاف يحبوا يقراو حاجه ومن بعد هما هذوك لي كاباسيتي ما عندهمش. دي فوا تكون لا لونغ واللي حتكون بزاف ان بروبليم الا خيرت فيليا لي المعدل تاعك يسمح لك ويعطوها لك في لي شوا مي نتا واش راك حتقرا من بعد لا علاقه بواش نتا تي فورت. تما هنايا لازم تعرفوا فريمون اسكو نتا تي كابابل تقرا هذيك ولا لي كاباسيتي اللي عندك يسمحوا لك باش تقرا هذاك الدومين ولا حتقرا هذيك الفيليا ولا لا سبيسياليتي. تما فريمون لمو كاع لي زانفورماسيون اللي لازم. حاجه واحده اخرى جات الزهر بروبوزاوها لي قلت وي بوركوا با بيسك حبيت من بعد انا طرابي نعاود ندير حاجه واحده اخرى باسكو لو كان كملت في هذاك لو دومين ما كنتش حنريح وما كنتش حنصيب روحي ومام لو كان جبت لو ديبلوم على بالي بليك ما حنخدم به ما شوفا مانيش حنكون ما نمدش واش لازم نمد في هذاك لو دومين. الوغ قلت له فو ميو نبدل. بروبوزاو لي اون اوتر سبيسياليتي واللي هي لورتوفوني. زدت درت دي ريشيرش عليها مالوغوزمون ما لقيت حتى وحده ولا الجيريان ولا هضرت على لورتوفوني كوم ميتي هنا في الجيري. سي فري كاينين اللي يعرفوا لك شنو هي الاورتوفونيا مي هي علم فوالا تشوفا شغل هذاك واش مكتوب في بوليكوب ولا واش مكتوب في جوجل تلقاه مترادوي ومحطوط. هذا هو لو بوين الاول اللي خلاني نكون هنا اون فاس على الكاميرا مي بون ومن بعد نوري لكم علاش درت فيديو اليوتيوب وعلاش راني سور يوتيوب. ابري كي حوست جينيرالمون واش حوست بزاف سي عند لي فرونسي وعند لي زاميريكان تاني عندهم واحد لي فيديو على لا سبيسياليتي هذه سون مانيفيك. حوست وعرفت وحبيت لو ميتي هذا حبيتها فوالا. بروميير اني قرينا طرون كومون كيما كاع على بالكم تقراو طرون كومون ومن بعد تحبوا ديروا لا سبيسياليتي.
اسكو فيها خدمه؟ انا جي بوزي لا كيستيون هذه قبل ما نبدا. اسكو كاين خدمه؟ بيان سور كاين خدمه. لي زونفون لو دومين تاع لا سونتي كاع كاين خدمه. كاين زوج حوايج لي جو بونس انايا، زوج حوايج اللي ما يحبسوش في هذا لو موند. فواش نكونوا فرح ولا حرب ولا ما يحبسوش، سي لا سونتي والماكله. هاد الزوج عفايس اللي جامي يحبسوا. الوغ اللي عنده ميتي في الماكله ولا في لا سونتي راح يصوب. وهذا هي اللي كانت في راسي. ما خممتش اسكو انا حنلقى خدمه دوكا في السيتوياسيون هذه ولا الجيري ولا ما باليش. مي الحاجه اللي على بالي بها ك نقدر نخدم بها برا في لي بيي دو غولف. نقدر نخدم بها برا ونخدم بها تو طار. تما لقيت خدمه دوكا ولا من بعد فيها خدمه، ماشي هذاك لو ديبلوم اللي حتعلقيه وتروحي تخدمي حاجه واحده اخرى. هذه هي. ومن بعد بديت نقرا. بروميير اني قريت ترون كومون، ديزولي صوتيت لكم. قرينا ترون كومون. سيمستر دوزيام قرينا وحده تاع الاورتوفونيا. تما لي فريمون زدت حبيت لو ميتي هذا وحبيت هاد لا سبيسياليتي باسكو تما اللي بدينا ندخلوا شنو هي الاورتوفونيا، شنو هما لي تروبل اللي فيها، مع من ناحيه نخدموا مع من ناحيه نتعاملوا. الوغ كو جافي اون ايدي مي كي تبداي تقرايها صح تما اللي تعرفي فريمون. بديت قريتها وعجبتني تما. خلاص قلت جي في لو بون شوا. تما اللي قلت خلاص هذا هو الميتي تاعي، هنا اللي حنصيب روحي، هنا اللي حنقدر نمد. هذه هي. وبديت قريت دوزيام اني كيف جات حلوه. لا دوزيام اني هي لاني الحلوه كامل باسكو تروازيام اني تبداي الجرا مع ميموار، ومالغري كو ميموار تاعي ما خدمتهاش بيان. شي ما تساعد ولا كي تشوفي فيها شي مسكينه طيح عليها كاع الدرك. مي بون ابري تجي تروازيام اني ويجي الجرا ومنا مي حلاوتها تاني باسكو فيها لو ستاج براتيك. تما اللي تجربوا شويه او ديبي باش تلقاو بلاصه، سورتو حنا في عامنا جربنا. ابري فيها بزاف ستاج براتيك تاني يكون حلو. تما تكونوا فريمون متشانين باش تعرفوا هاد الكوتي براتيك كيفاش حيجوز، شنو هما لي كا ومنا. هذه هي. ما نكذبش عليكم نقول لكم لي كونديسيون تاع البراتيك حتجوز بيان. دوك سا ديبون وين حديروه. انا درتو في لوبيتال كان شويه الغاشي ولا بوكس تاعهم صغار. مي بون جاز ورفدنا من عندهم واش كان لازم نرفدو. قسمه قعدنا واسيستينا تما. هذه هي. وشنو تاني اسكو واعره قرايتها؟ الا حطيتي راسك ما تجيكش واعره ولا اسيستيتي لي كور قادره تماجوري فيها فاسيلمون باسكو سوفي برك تحطي راسك. كاين ثاني البنات سقساوني انا سيونتيفيك وني حندير علوم اجتماعيه ومن هيك كونترا اورتوفوني. لا كنتي سيونتيفيك حتى تجيك سهله. هي نورمالمون الاورتوفوني بون في بلادنا راهي تابعه العلوم الاجتماعيه مي ايور تبع الشبه طبي كيما فرنسا تبع الشبه طبي ويقراو 5 سنين باش يتخرجوا en tant qu'orthophoniste. alors que حنا نقراو 3 سنين نخرجوا. بها نقول دائما بليك لا فورماسيون تاعنا ناقصه بزاف. نورمالمون حنا الاورتوفوني ما راهيش مع علوم اجتماعيه مي بون ان شاء الله يرجعوها مع الكوتي كوتي شبه طبي ولا كوتي ميديسين ان شاء الله ويكون ظهركم تتبدل الحاله. اسكو قرايتها واعره؟ كيما قلت لكم الا حطيتوا راسكم حاجه ما تجيكم واعره. سينو حاجه ما تتبدل. حاجه الواحد كي حط راسو في نيمبورط كال دومين يقدر يلقاه. كيما قلت لكم تاني على حساب لي كاباسيتي تاعكم. الا كنتو بون اسكو اورتوفوني حفاظه ولا فهامه. جو بونس كو حفاظه وي فيها حفاظه مي تسحقوا الفهامه تاني شي ما تكونوش باسكو راكو حين تتعاملوا مع دي كا وكا ما يشبه الكا تشوفوا. تما لازم انت تكون فاهم لو تروبل هذاك ما تكونش حافظ برك حفاظه وكوبيي كولي باش تجيب ليكزامان وكلش. سورتو با القرايه هذه ما تقراوهاش على جال النقطه.
القرايه هذه قراوها باغ كونسيونس، تما لازم تكونوا واعيين والضمير تاعكم يكون حي كي تكونوا تقراو فيه في هذا الميتي. ما تقراوش غير على النقطه وما تتكلوش على غير لافاك، جامي تتكلوا على واش يمد لكم البروف برك، باسكو انت كطالب راك في الجامعه، انت مطالب باش تبحث. فوالا ما تكتفيش باش يمدوا لكم الاساتذه في الاخر، ابحثوا. كاين الكتابات، كاين الانترنت، دوكا الله يبارك، كاين انا راني هنا نوريكم مي ما تعتمدوش برك على اليوتيوب برك. بون الا مازالكم هنايا ندير اون بتيت بوز باش نقول لكم ابوني ولايكيو لا فيديو، خلوا لي كومونتير لتحت باش هكا نوصل انا راني حابه وانتم تستفادوا معايا. ومن بعد نولوا لواش درت الفيديو هاديه ولواش راني هنا في هاد لا بلاتفورم هذه. اون باس كي تدو لا ليسونس تاعكم، تدو لا ليسونس المؤقته، وي تقدروا تحلوا كابيني بلا ليسونس المؤقته تاعكم، ما كان حتى بروبليم. دايوغ نفهمكم في حاجه، الخدمه ولا الوظيفه العمومي في بلادنا في لي زيكول، في لي زوبيتو، في يخدموا تما عند ليطا. الوظيفه العمومي تما وين تخدمك الدوله، تخدم عند الدوله، يركروتيو بلا ليسانس. تما ريكروتمون راح يكون بلا ليسانس، الماستر ولا الدكتوراه ولا هادوك يقعدوا زياده ليك. كاين بزاف اللي يدفعوا لي دوسي تاعهم باش الريكروتمون ولا يدفعوا الماستر تاعهم، الوغ الدوسي يترفوزا كاريمون باسكو ماهوش هذيك الماستر ماشي هي المطلوبه باش تتوظف، لازم لك لا ليسانس. هذه بزاف عباد ما على بالهمش، ما يفهموش على رفضوا ولا ترفضوا لي دوسي تاعهم. الوظيفه العمومي تاعنا نتوظفوا بلا ليسانس، وكنت هضرت عليها ديجا فيديو اللي فاتت. هذه هي ندوزو ليا انا قبل كي كملت لا ليسانس تاعي، جبت لا ليسانس قبل ما نروح نخدم في لو دومين تاعي ديريكتومون. وهاد الحاجه شغل ننصح ديروها كامل. خدمت 6 mois dans une crèche. علاش خدمت dans une crèche en tant que éducatrice ماشي en tant que orthophoniste؟ باش نتفاهموا، ما خدمتش en tant que orthophoniste، خدمت en tant que éducatrice la petite section بعد la moyenne section. خدمت شفت l'enfant نورمال كيفاش داير، الكومبورتمون تاعو، كيفاش كيبكي، كيفاش كيدوموندي، وراهم دراري اللي ما يهضروش بيان. وليت انا تولي نتيا تروماركي العباد اللي نورمال ولا لا، وتبداي تلقاي لي تروبل. هذه الحاجه اللي تكون بزاف مليحه اللي كنتي كاورتوفونيست، اللي تكوني جديده هنا. راكي حد تشوفي شتي داك الباكاج اللي رفدتيه كامل وحطيتيه كامل في راسك، دوكا راكي في التيران. دوك هذيك القرايه اللي قريتيها وين راهي في لو تيران؟ هامليك دراري نورمو، اسكو حتقدري تخرجي بيناتهم اللي ما يهضرش مليح، ولا اللي عنده ان تروبل، ولا اللي راهو جابد وحده، ولا هذيك الاكسبيريونس كانت بزاف هايله. عرفت الدراري، عرفت كيفاش كاسيت هذاك الخوف مع الدراري. كذب عليك كي تكوني تقراي وكي تدخلي لو تيران غيان افوا، هذاك لو كونتاكت اونتر لونفون ونتيا. ما تقوليش نحب وليد اختي يحبني، وليد الجيران يحبوني، مي كي تكوني في ان ميليو اللي فيه بزاف دراري وما يعرفوكش وجديده عليهم، تما اللي يبان صح، يبان لا ريلاسيون بينك وبين الطفل. اسكو انتي تقدري تهبطي لعند الطفل تهضري معاه؟ اسكو انتي تقدري تكاسي هذاك الخوف تاع الطفل وتهضري معاه وتطمنيه وتعطيه الامان باش يدير فيك كونفيونس؟ هذيك الاكسبيرينس كانت بزاف حلوه، بزاف شابه. ابري جست بديت نخدم في الكابيني هذاك. هاد السي موا هادوك بزاف رفدت منهم باش دخلت ديريكتومون مع دراري وين كيما شفتوا في الفيديو تاع البارح اللي خدمت مع لوكا اللي عنده 24 ans. سي با فاسيل باش نقول لكم لي كا كاع يجوكم فاسيل، نو
لي كا ما يجوش كاع فاسيل. و جي في اكسبري خليت لكم هذيك لا فيديو الوغ كنت قادره نحيها ونبين لكم غير وين تكون قاعده في الطابله وتخدمي مع لونفون. ميم الطفل اللي تخدمي معاه في الطابله يهرب لك ينوض يطبعك ما يحبش يخدم. دوك شاك اونفون كيفاش كاين دي زونفون اغريسيف وكاين دي كا وين يكونوا اغريسيف وكاين دي كا نوض تخدمي معاهم فاسيلمون. تما مانيش حنقول لك بلي كلوختوفوني تخوف ولا الدراري كاع يخوفوا، ومانيش حنقول لك بلي الدراري كاع اللي حين يجوك ساج وعاقلين وما يكسرولكش راسك. مي حاجه واحده اخرى لازم تتعلموها في هذا الدومين واللي فريمون نسحقوه في هذا الدومين. كيما لا فاباسي وحده كومونتات لي انا جو سوي سونسيبل بزاف ودراري غيدوني بزاف. سي فري تكوني سونسيبل وتكوني يريدوك ميم با او بوين اللي تخليك تشفقي عليهم وتخدمي معهم غير بحنانه. نو تعاملي مع الطفل انه حنينه وين لازم وتوي فيرم وين لازم، سينو هكاك ما كيش حتوصلي النتائج معاه. تشوفا تما لازم تعرفي وقتاش تكوني حنينه مع لونفون وتكوني دوس معاه، وتعرفي وقتاش تكوني فيرم وتحطي لي بوين سور لي زي وتخدمي كاريمون. لازم تاني ما تنرفزش. شوفي ما تكوني جوزتي نهار كحل ولا لا نوي كحله ما قديش ما داوزتي عييتي كرهتي كي تدخلي وتقعدي اون فاس لونفون لازم كاع هذوك المشاكل تحطيهم ابا. لازم حاجه ما تخرج من هذاك الزعف في لونفون. حاجه بزاف واعره باش تشدي لي نير تاعك باش تكونسونطري في الخدمه تاعك وتكوني فريمون زين في لو ميتي هذا. حاجه ما تقلقك. ميم لونفون يكون يطلع يهبط يخبط روحو دي فوا يبيكيو دي كريز يهمو روحهم في الارض، لازم انت تعرفي تجيري لا سيتوياسيون هاديه. مانيش نخوف فيكم مي هادو هما لا فيريتي تاع هاد الخدمه. سورتو الا خدمتو مع لي زوتيست هما لي كا لي بلو لور عندنا. سي لي زوتيست كي يكون عندك ان انفون اغريسيف ولا اللي ما يحبش يهضر معاك دي فوا طولي باش يكون عندك غير لو كونتاكت هذاك باش نجوزو للخدمه. وهذه دي فوا لي بارون ما يفهموهاش. مي بون هذه هي انا اللي نحكي لكم اون جينيرال على الخدمه هذه ومنه. دوكا نجوزو علاش ديسيديت ندير يوتيوب. الا راكم هنايا من لي بروميير طون اللي حليت لاشين هذه او ديبي كنت نحط بون انا دي الديبي كنت حابه ندير اون شين يوتيوب في لو دومين تاعي. كنت حابه في لو دومين هذا كي باسكو او ديبي قبل ما نبدا نقرا ما كانوش كاينين ما لقيتش واش كنت نحوس باش نلقى في لو دومين هذا. ما كاش عباد هكا شادين كاميرا ويهضروا على لو دومين هذا ابار لي امريكان ولا لي فرونسيز اللي كاينين اللي يهضروا. ما كاش اللي ترفد الكاميرا تاعها وتديك معاها للكابيني. ما كاش تما لقيت روحي بلي بديت نهضر مع روحي علاش ما كاش. ايبا قلت علاش ما تكونيش نتيا. وهذه هي مع او ديبي. الا كنتو هنايا من لو ديبي تعرفوا بليك على بالكم بليك او ديبي كنت نحط لي فيديو اللي ما عندهم حتى معنى. كنت نوالف في روحي نحط كاميرا اون فاس ونهضر. بون كنت نحط لي فيديو لي تاع كاع لي يوتيوبرز الجزائريين ميك اب look book et tout ça what's in my bag et tout ça. Après كي بديت حبيت نكونسونطري في هذا لو دومين تما قلت ديسيديت سي بون جو بونس كو جو سوي اسي فورمي ولا اسي عندي شويه راحت لي الخلعه تاع الكاميرا وراحت لي شويه الخلعه تاع نحط تليفون ولا اون فاس ونبدا نهضر. قلت سي بون سي المومون باش نبدا نحط لي فيديو تاع الخدمه تاعي. وكي بداو يطلعوا شويه لي في هذا لو دومين نحيت لي فيديو الاخرين وما نكذبش عليكم كاش بزاف اللي شافوهم بون كاين وحده لحقت ان كامي ما نحيتهم كامل وخليت غير في لو دومين تاع لورتوفوني. وما ندمتش كي نحيتهم وما ندمتش كي راني في هذا لو دومين مالغري كو لو دومين هذا الي ليميتي
شغل كاين كاتيجوري باينه اللي حتشوف لي فيديو تاعك. مي جو سوي كونطونط اللي نقدر نعاون لي زورتوفونيست الجايين اللي كيما انا، واللي في الديبي كيكونوا حابين يديروا هاد لو دومين، يكون عندهم اسي دو فورماسيون اسي دانفورماسيون باش يلحقوا لهذا الدومين، ولا يحبوه ولا يبعدوا عليه. فوالا هذه هي علاش خيرت ندير يوتيوب. ان شاء الله نقدر نعاونكم باش نقدر دي فوا ما نريبونديش لكاع الغاشي، جو سوي ديزولي. ما في الانستغرام مالكي ما عنديش بزاف لي زابوني، مي يجوني دي كيسيون منا اللي نقدر نريبوندي لهم، اللي ما نقدرش ما تزعفوش عليا، باسكو دي فوا ماشي طول طون جو التليفون ونهضر ولا نقصر ولا. مي هذه هي ان شاء الله نقدر نعاونكم ونقول لكم encore une fois désolé اللي ما قدرتش نكملوا لي فلوغ، و peut-être après le congé pourquoi pas. ان شاء الله ما تزعفوش باسكو انا فريمون عجبنيش الحال. مي هذه هي هذه هي السيتوياسيون اللي انا عايشين فيها دوكا، لازم نجوزو ونبروتيجيو روحنا. بالكوا على روحكم بزاف، المرض هذا ما راه يخلي حتى بنادم ويدي علينا اللي عزاز واللي قراب واللي بعاد. الو بالكوا على روحكم، وميرسي الا مازالكم حتى لدوكا تشوفوا في هاد لا فيديو. سا ما في ان تري غران بليزير دو بارطاجي ان كوتي صغير معكم ليكسبيريونس تاعي، وان شاء الله نزيدو نمدو لكم اكثر ونفيدكم اكثر. وعليا نقول لكم ما تنساوش تابوني وتلايكي وتبارطاجيو الفيديو مع لي زامي تاعكم الا لقيتوها حتفيدكم ولا تفيدهم. ونقول لكم تهلاو في روحكم، و ادم ان شاء الله.